الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، جئتكم اليوم بهذه الوصفة الجميلة جدا، وإن شاء الله هي تساعدكم على من عنده كحة أو سعال شديد، فهي مفيدة وجميلة جدا ومجربة لأنها شعبية ومن تجارب الجدات. هذه الوصفة بسيطة وموجودة عند الكل وثمنها رخيص جدا، لا تكلفنا إلا شيء وهذه الوصفة مكوناتها كالتالي: قليل من الحليب الساخن حتى الغليان، سنة توم نطحنها هكذا أو بأي طريقة شئتم، المهم تكون مطحونة حتى يخرج المواد اللي فيها مثلا الماء نتاع الثوم يخرج، وكذلك بيضة. الطريقة هي سهلة جدا. مثلا نأتي بسنة الثوم المطحونة أو المهروسة هكذا، ثم نكسر عليها البيضة، نكسرها فوق سنة الثوم هكذا، ثم نضيف الحليب الساخن، حليب يكون ساخن حتى الغليان، ونقوم بمزج الكل بملعقة حتى تصل هكذا. هذه هكذا نخلط البيضة مع الثوم المطحون أو المهروس والحليب المغلى حتى تتجمد قليلا البيضة. وهذه لمن يستطيع أن يأكلها هكذا بدون ملح فهي جميلة، وإن لم يستطيع فيضيف لها القليل من الملح. هذه الوصفة تؤكل عند النوم، عندما يأوي المريض أو المصاب بالسعال إلى الفراش يأكلها وينام، ثم يغطى جيدا. في الليل سوف يعرق أو يتعرق ويعيد الكرة إن لم حتى 3 ليال، فإن شاء الله وبقدرة الرحمن سوف يشفى شفاء تاما من السعال أو الكحة. وإن أردتم أن تستفسروا عن فوائد الثوم والبيض والحليب فما عليكم إلا الذهاب إلى جوجل. إن شاء الله بيرزقكم الشفاء، وفي أمان الله.